ال shopping صار أحيانا على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين ما لكم لتختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. قد ما بتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير وعذاب ونوادي رياضية وريجيم كمان. بس مع Vibratone Max الجديد انحلت هالمشكلة. Vibratone Max كتير قوي وسريع، بيبرم لحد 900 برمة بالدقيقة تيعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، وشد العضل وإزالة الترهلات، تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibratone Max فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، أو حتى نحن وعم نسمع موسيقى، وبحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibratone Max فيكن تحصلوا عليه ب $80 بس وين ما كنتوا بلبنان، عبر الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم، وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما لكم إلا تستعملوا Moringa Tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%. والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها vitamin A، vitamin E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد، بروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حرق سريع للدهون ومطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة ومؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل ال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ على علبتين Moringa Tea ب $24 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. مين منا ما بحب يعمل مساج، وكتير أوقات بنضطر نروح على نوادي خصوصي، بس مع self massager ما بقى نعطل هم هالموضوع. وحتى إذا ما كان في حدا حدنا صار فينا نقضي حالنا بحالنا وبحيلا وقت كمان، وبالقوة يلي بتناسب جسمنا. كتير أوقات بنحس بأوجاع كتير، stress أو بكتير تعب كمان. Self massager فينا نستعملها على الرقبة، على الظهر، على الكتف، على الخصر وعلى الأرداف، يعني بمختصر فينا نستعملها على كل الجسم. وكمان هالآلة فينا نستعملها بالبيت، بالمكتب، وين ما كان. مزودة ب infrared، كما أنها كفيلة بتحسين الدورة الدموية. أهم شيء أنه ما إلها صوت وما بتلبد أبداً. Self massager مكفولة على مدة سنة، وبتحصلوا عليها ب $50 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية، بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. كلنا منحب ناكل تبولة، بس بنعطل هم فرم الخضرة والبقدونس لأنه بياخدوا وقت كتير. مع 60 second تبولة انحلت هالمشكلة. هالمكنة بتفرم البقدونس بثواني، ما قلنا إلا نشد الخيط 3 أو 4 مرات، كل ما نسحب الخيط أكتر كل ما ينفرموا زيادة. ومش بس هيك، ارتحنا من فرم البصل يلي ببكي كل ستات البيوت، كمان بثواني وبينفرموا. والاهم كمان انه ما بقى نعرض ايدينا للسكاكين، وما بقى نتلبك بالادوات الكهربائية التقليدية الثقيلة. 60 second تبوله بتفرم البندوره من دون ما تغرق بالصوص تبعها، وبتفرم اشياء كتير قاسية مثل المكسرات، وحتى الجزر بتقطعه على شقف صغيرة من دون اي مجهود. باصبع واحد 3-4 مرات وبيجهز كل شيء. 60 second تبولة مكفولة لمدة سنتين، وفيكن تحصلوا عليها ب $32. ومش بس هيك، بيجي معها هال salad bowl هدية. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. من. مشكلة الشعر الزايد مشكلة بيعاني منها الرجال والسيدات، بس محلولة مع هالريموفر يلي بتشتغل على الخيط، وهيك بطريقة كتير سهلة بتخلصوا من الوبر أو من الشعر الزايد بالوجه، الحواجب والجسم. ما بتسبب جروح ولا حساسية ولا حتى وجع، على عكس آلات إزالة الشعر. هالريموفر بتشتغل على الكهرباء ومزودة ب charger ومكوك خيط بضاين لمدة طويلة. هالريموفر سهلة الاستعمال، مش بحاجة لتستعملوا الخيط بإيدكن، بسهولة بتوضعوا مكوك الخيط على هالريموفر وهي كفيلة بأنه تقوم بعملية إزالة الشعر بكل سرعة وسهولة. مع هالريموفر صار فيكن توفروا على حالكن وجع عملية إزالة الشعر وحتى الجروح والحساسية يلي أغلبية مكانات إزالة الشعر بتسببن. ومش بس هيك، رح توفروا مصاري لأنه بس ب $32 رح تتخلصوا من الشعر أو الوبر بطريقة سريعة انتو بالبيت ومن دون ما تزوروا صالات التجميل. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم ب $32 بس، free delivery وين ما كنتوا بلبنان. Stop Age Cream من أهم مستحضرات العناية بالبشرة، بيساعد على إزالة التجاعيد والمحافظة على شباب البشرة. Stop Age بيشتغل على إراحة العضلات تحت البشرة وهيك بتمحى التجاعيد تدريجياً. نتائجه رائعة وبتظهر النتائج ابتداءً من اليوم العاشر من استخدام Stop Age Cream. Stop Age Cream بيعطي الملمس الناعم للبشرة، وهيك بنقول حافظوا على شباب البشرة أقل شيء 10 سنوات لقدام باستخدامكم المتواصل ل Stop Age. هالكريم يستخدم مرة يومياً المساء بعد الغسيل البشرة. Stop Age بتحصلوا عليه ب $40 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفة توصيل اضافية. ما عليكم الا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55. قد ايه بنتعذب تنلاقي المخدة يلي بتريحنا، واوقات بالسفر بنضطر ناخد مخدتنا معنا يلي معودين عليها. مع Air Pillow ما بقى نعطل هالهم لانه بتناسب كل الناس، فيها 65 مليون ميكروبي، بس نحط راسنا عليها هي بتتأقلم على الوضعية يلي اخدناها ويلي بتناسبنا، وبتحافظ على وضعية جالسة العمود الفقري من الرقبة لاسفل الظهر. يعني ليلي عندهم وجع ظهر كتير رح يستفيدوا ويرتاحوا بس يستعملوا Air Pillow. مغلفة بقماش بيتنفس لنومة منعشة وصحية أكتر، وهالمخدة لأنها مش قاسية بتمنع تجاعيد الوجه إنه يتطوروا ويزيدوا، كما أنها بتساعدنا على عدم الشخير لأنه وضعيتنا بتكون سليمة كل الليل. Air Pillow فيكن تحصلوا عليها ب $26 بس وين ما كنتوا بلبنان. ما عليكم إلا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.